اهلا احباب، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. صحه جيده. درت لكم وصفه في منتهى الروعه بلا بات فايتي كيما راكم تشوفوا من زهره، راح تكون في منتهى الروعه. ما عليكم غير تتبعوا الفيديو من الاول للاخر وتخلوا لي كومنتير هذاك الشباب وتخلوا لي هكا طلباتكم، اي حاجه حبيتوها راني هنايا، سيوها وقولوا لي. طيبه في منتهى الروعه، خفه وذوق، راح تكتشفوها معنا في القناه. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحه جيده. من زهره اليكم احلى سلام. كما قلت لكم درنا لاباط فاتي وبهذه راح نديروا بزاف انواع، وانا اليوم جبت لكم فيها نوع راح يكون في منتهى الروعه. راح نديروا بها تورته بلاباط فاتي راح تكون في منتهى الروعه. سيوها وتقولوا لي واش عندنا لهذه. نسحقوا لنا لاباط فاتي، انا راح نحي منها فقط مغسول. واش نسحقوا تاني كريم اللي حنديروا بها. عندي كاس ماء من البارد يكون بارد فوق، تكونوا حطيتوه في الكونجيلاتور يبرد بيان، مع كاس ماشي معمر تاع لا شانتيي بودر كيما راكم تشوفوا. نسحقوا لاجولي للزينه. عندنا هنايا لاجولي اللي راح نزينوا به. انا حبيت نختار البنان، راح تكون فقط تزيين بنان يعني بطريقه بسيطه. وعندي هنايا لاغوب تاع الكراميل اللي راح نضيف، راح يمد اللمسه هذيك البنه. دوك مباشره نروحوا لطريقه بلا ما ننساو اول حاجه واش راح ندير. نوجد السنيوه هذه كما تعرفوا نديروا فيها بيتزا، نديروا فيها اي حاجه. انا خيرت الدائره تاعها اللي راح نطيب فيها. واش هاني درت لها، اني رشيتها هكا بالماء ودوك مباشره راح ندير دائره هكذا نحطها هنايا وباذن الله نشوفوها. بسم الله. اول حاجه واش ندير، نحي موصو من هاد لاباط هكذا، راح نسحقوا موصو صغير. بسم الله. هذا نرشوا الشفارينه هكا. شدوا الحلال ديالنا. انا واش راح ندير، راح نسرحها على شكل راح نسرح هكا دائره. دوك انا نسرح العجينه نسيي دائره هكا ونعاود نولو باذن الله. كيما راكم تشوفوا قلت لكم هذه انا راح نطيبوا فيها. راح نحتاج هذه الدائره رشيتها بالماء. انا سرحت العجينه شوفوا بمنتهى الروعه. شفتوا كيفاش تكون هكذا، يعني انا ما درتها دقيقه ما خشينا. دوك انا نحطها هنايا ونحي لها كامل هذوك الزوائد. دوك هكذا انا راح نحي لها كامل هذوك الزوائد. راكم تشوفوا هكذا انا نحيت لها كامل هذوك الزوائد. والفور ديالنا راهو سخون. شوفوا شدوا هكا فقط شوكه هكا كامل جوزوا عليها. كيما تعرفوا لاباط فاتي ديما نشدوا شوكه باسكو راح تديروا بلا بالبيا يعني هكا. الفول ديالنا قلت لكم راهو سخون كيما تعرفوا، لازم يكون بيا موجد ما قبل. دوك انا راح ندخلها الطيب ونعاود نولي لكم نكملوا الطريقه التزيين. شوفوا هكذا العجينه هذيك الدائره انا خرجتها. شوفوا كيفاش طايبه مورقه على حبه كيما راكم تشوفوا، حمراء فايتي بطريقه روعه. سيوها وقولوا لي. دوك مباشره نروحوا نزينوها على طريقه كيما راكم تشوفوا. قلت لكم راهم واجدين، هي طايبه في منتهى الروعه. شوفوا بسم الله ما شاء الله، طيبه وخفيفه، طيبه على حبه كيما راكم تشوفوا. خلوها وشنو تبرد بيا باش نزينوها. باش راح نزينوها كيما قلت لكم عندي البنان هاني قطعته قطع، وعندي هذيك لاشوتي اللي كنت وريتها لكم. طلعت هذيك لاكرام كيما قلت لكم بالماء البارد، كاس ماء بارد مع كاس هذيك لاشونتيي، وديروا لاغوب تاع كراميل. كيما تعرفوا الكراميل مع البنان يخرج في منتهى الروعه. ولا جوديها هو قدامي. دوك انا مباشره واش راح ندير، راح نبدا نحط هذيك لاكرام كامل نزينها نستفها، ناخذ كامل وقتي ونعاود. شوفوا هنا اصدقائي التورته ديالنا راهي واجده من لمسه من زهره، راح تكون في منتهى الروعه. سيوها وقولوا لي. هذيك لاباط فاتي اللي قلت لكم صدقوني باللي خرجت لي في منتهى الروعه. كما راكم تشوفوا هنايا مورقه على حبه، طيبه في منتهى الروعه. ما عليكم غير تسيو وصفات زهره اللي راهي تجتهد باش تمد لكم احلى الوصفات بكل تميز وبكل احترافيه وتخصص. انتم ما عليكم غير تشتركوا تدعموني، وانا راني معكم. اي اخت ولا اخ حبوا وصفه راني هنايا في الخدمه. انتم قولوا لي سواء كانت تخدموا بها ولا تحققوها في المشاريع ديالكم ولا هكا ليكم مناسبات، ولا اي وصفه كانت عصريه تقليديه ولا اقتصاديه تاع مشاريع، راني هنايا في الخدمه. ما عليكم غير تكتبوا لي في الكومنتار وتقولوا لي، وانا باذن الله راح نلبي لكم كامل طلباتكم. انا راح نودعكم بهذه الورده الصغيره هذه قرنفل هداها لي واحد الولد بوبون الله يبارك ما شاء الله ربي يحفظه في الحومه. كنت داخله ربي يحفظه ان شاء الله لعائلته. تهلاو في روحكم. من زهره اليكم احلى سلام، الى اللقاء.
كما راكم تشوفوا كما العاده انا ديما نسيي نشارك معكم المرحله الاخيره. انا قطعت حبه، شوفوا كما راكم تشوفوا خرجت في منتهى الروعه. واش راح نقول لكم، خفيفه هكا بنينه ما شاء الله، هكا هاي طيبه على حبه. سيوها وقولوا لي من زهره اليكم احلى سلام، الى اللقاء.